عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة يومية الطنجاوية. مرحبا بكم معايا. اليوم غادي نديكم المدينة الزرقاء، مدينة شفشاون. خليكم معايا. ايوا هنايا غادي نشدو الطريق ان شاء الله يا ربي المدينة الزرقاء. غادي نديكم معايا نوريكم جميع الشوارع ديال مدينة شفشاون، المدينة الزرقاء اللي غنية على التعريف. ايوا دزنا هنايا وقفنا شوية في سد النخلة اللي هو كيجمع ما بين الجبال وما بين الغابة وما بين الماء. تبارك الله السد، تبارك الله منظر كيحمق. شوفوا كيفاش عامل، واحد المنظر اللي زوين او بانورامي. وصافي هنايا غادي نكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله يا ربي المدينة الزرقاء. علاش هي زرقاء؟ حيت الديار كلهم بالزرق والشوارع بالزرق، كل مدينة وباش كتميز. مدينة شفشاون كتميز باللون الازرق، مدينة مراكش كتميز باللون الاحمر، ومدينة كازا الدار البيضاء كتميز باللون الابيض. وكل مدينة وشنو اللي كيميزها. وجميع المدن المغربية زوينة تبارك الله. المهم هنا في الشاون كاين هاد السقايات اللي عجبني بزاف، كيدير واحد الروبيني خارج واللي كيدوز كيشرب بلا ما يشري الماء ولا يشوف الماء، كيديروا هذاك السبيله او داك السقاية اللي كنقول لهم شكرا بزاف بزاف بزاف. الله يرحم لكم الوالدين والله يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله يا ربي. صافي هنا هاد المدينة، هنايا هاد الشوارع كتدخل كيزينوا الشوارع بهاد الشعار ترازا، كيزينوا الشوارع كاملين. واحد الثمن رمزي بزاف، ما كاينش شي درهم باش كتدخل كتاخذ راحتك، باش كياخذوا الصباغه وكيعاودوا وكيبقى ديما نقي داك الشارع. واحد الثمن كما قلت لكم ما كاينش يعني درهم، شي حاجة اللي هي بسيطة بزاف كتساهم بها باش كيبقى داك الشارع نقي وزوين، وكيبقى اللي كيصبغو واللي كيتهلا فيه وكينقيه. هنايا الشوارع ديال المدينة كلها بالزرق وعامره touristes كما كتشوفوا، عامرة بال touristes واكثر والله حتى اكثر من المغاربة بذاتهم. المهم هنايا كنشوفوا هنايا الشوارع كيفاش عاملين، البني كيفاش عاملين، ونقيه وزوينه وبارده، واحد البرودة اللي فيها عجيبة. مشينا كانت الحرارة في وزه لقيناها 40 والشاون باردة باردة بزاف. المهم كما كتشوفوا الشوارع ديالها كلها زوينين صراحة. وهاد البناية صافي خليكم معايا وغادي تشوفوا. نطلع ان شاء الله نديكم معايا الراس الماء واللي الجبال خارج منهم الماء تبارك الله غزال وبارد. حطيت رجلي دقيقة، جمد رجلي، جمد بحال دايرة في الفريكو. المهم انا شادين الطريق لراس الماء ان شاء الله يا ربي غادي نطلعوا ونديكم معايا وخليكم معايا حتى نهاية الفيديو. ودابا كنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الاشتراكات ديالكم اللي خارج المغرب وداخل المغرب، كلشي كيتبعني، اللي كيتبعني من الخارج ومن داخل المغرب شكرا بزاف. وكنتمنى تدعموني بالاشتراك وكنتمنى تدعموني بال like او تعليق زوين، علاش لا. المهم هنايا كاينين غادين وكنشوفوا هادشي كيتباع كتديه بحال شي هديه، كدية بحال شي حاجة اللي كتبقى تذكارية من مدينة شاون. كاين هنا هاد الالواح ديال المدينة الزرقاء كيرسموهم كانها مدينة بذاتها، كيرسموها في الالواح. هنا كما قلت لكم كاين في كل بلاصة كدوز كتلقى سقاية، بلا الا جاك العطش غادي تشرب بلا حتى شي حاجة. يعني هنا تبارك الله دايرين داك العمل الخيري اللي زوين بزاف، وهو كتصدق الماء ماشي سهلة. ايوا هنا كندوزو كتلقى داك السكان ديال الجلد اللي هو حر وسكان، المهم كلشي ديال الجلد، صنادل كتلقى بزاف ديال الجلد. هنا كتشوف صورة كأنها مدينة شاون. يعني كيرسموا داكشي اللي ما كتفرقش. الا كنت غادي كتصور ما كتفرقش ما بين الصورة وما بين الواقع. صراحة مدينة شاون غزاله، شحال هادي بغيت نزورها ما كتبش، دابا عاد كتب لينا ان شاء الله ودزنا زرناها ودرت لكم هذا الفيديو. المهم هنا هاد الشوارع هادو كتطلع كتعطي كما قلت لكم درهم وكتصور، كتاخذ تصويرات زوينين وكتديهم كذكرى من مدينة الشاون. كتاخذ راحتك وكلشي كيقول لك زيد زيد تصور زيد مرحبا، يعني كلشي كيرحب بك وكتاخذ تصويرات كتذكاريين وزوينين. ومرحبا للجميع اللي كيزورنا، ومرحبا المغرب كله فيه ما يتشاف تبارك الله. كيزوروه بزاف وسياحي بامتياز، ومرحبا بالجميع. هنا الشوارع كلهم مزينينهم وكلهم كتاخد فيهم راحتك بداك اللون اللي اللون ديال السماء ولا اللون ديال البحر ازرق، اللي كتلقى راحتك، كتلقى واحد كتحس بالفرحه الصراحة. وداك اللون كينتعش الواحد، كيشوف فيه كيحس بالراحة. وصافي هنايا غادي نوصل حتى لراس الماء ان شاء الله يا ربي. بقاو معايا ما تمشيو فين. وهاد المناسبة شكرا بزاف، نعاود نقول لكم شكرا بزاف بزاف من قلبي، كنشكركم من قلبي، ماشي زعما حيت كنشكركم من قلبي وكنقول لكم شكرا بزاف للجميع اللي كيشاهد وكيمشي بلا ما يدير اشتراك، حتى هو شكرا بزاف، واللي كيدير لي الاشتراك واللي متابعني شكرا بزاف، لله يخطيكم عليا يا ربي. المهم بقاو معايا حتى نوصل ان شاء الله لراس الماء ونكملوا الفيديو. ندوزو واخا عمي نقربوا عيطي وعيط لها الخروج. بقات شي العقبة؟ ايوا صافي هنا راه غادي قريبين نوصلوا لراس الماء. وهاد راس الماء شنو؟ جبل خارج منه الماء تبارك الله، واحد المنظر اللي غزال والماء اللي نقي بامتياز، يعني غادي تشربوا بلا شي خوف، وبارد بارد بزاف، ما نعاودلكمش البرودة اللي فيه بحال في الفريغو، ونقي وزوين صراحة. الشاون معروفة بالماء تاهي تبارك الله، خارج منها الماء، والماء ما نقدروش نعيشوا بلا به، اللي هو اساسي وضروري في الحياة اليومية. المهم انا كنوصل لها هو تبارك الله الخير ديال الماء. بقاو معايا حتى تكملوا الفيديو ان شاء الله يا ربي. وصافي هنا جاني الجوع كم والو سميتو لوجيكس لوجيستيك حتى ناكل عاد نكمل. ايوا صافي خدينا حريشه حريشة. والنعناع. ايوا ناكلو شوية ونكملو الطريق. صافي. هذا هو الجبل اللي كيجي منه الماء، ما كاينش شي سكان مليين باش تخاف من الماء. الماء كيخرج صافي، كيخرج غير من الجبل ونقي وبارد كما قلت لكم. البلاصة تبارك الله كاملة عامرة، ما فين ما دزتي تلقى الماء، فين ما دزتي تلقى الماء. ايوا هنا شحال هادي كانوا تيجيو العيالات وكيبقاو يصبنوا. ايوا هنا الفراكات دايرينهم بالسيمه، وكل شحال من فراكه تبارك الله. هنا كيكونوا الناس بزاف كيصبنوا. دابا ما لقينا حتى شي واحد، ما عرف واش هاد القاعدة ما بقاتش ولا حنا ما جيناش لقيناهم، وقيله ما بقاتش. حيت هنا قال لك العيالات كانوا كيجيبوا الحوايج وكيجيبوا داكشي وكيصبنوهم، دايرين لهم فراكات كما كتشوفوا. دابا كلشي بقى تيصبن الدار ديالو، كلشي بقى في الماكينة ديال الصابون. ما لقينا حتى شي واحدة صراحة كتصبن، وقيله ما بقاش هاد القاعدة ما بقاتش. نمشي ندخل. ايوا صافي هنايا دخلت في هاد البليصه، درت رجلي في هاد الماء بارد تبارك الله، بارد كيقطع والله الا بحال في فريغو. صراحة شوفوا الماء. شحال بارد. وهذا الشعار ديال توارز، فين ما دزتي تلقى توارز. صافي دابا نبقاو غاديين غير في الماء تبارك الله، فين ما دزتي تلقى الماء. والله يدومها نعمه يا ربي، نعمه الماء راها شي حاجة اللي هي ما نقدروش نعيشوا بلا بالماء حتى شي دقيقة. وصافي مسكنا هاد المشيشه حتى هي كيعجبوني انا المشيشات، كيحمقوني مساكن، ما كرهتش نربيهم انا، فين ما لقيتهم ندخلهم، ولكن الغالب الله الحساسية وبزاف الحوايج اللي ما كنقدرش نخليني نربي القطيطات، واخا عزازين عليا صراحة، عزازين عليا نربيهم، ولكن الغالب الله. ايوا صافي نخليكم مع هاد تكملوا هاد الفيديو، وغادي نقول لكم شكرا بزاف والله يخليكم ليا. وكمل العادة غادي نقول لكم بالسلامة. فين ما مشيت؟